السلام عليكم. بعد الفطور ان شاء الله نحل. ها الدخلة مسكره ضيقه. دخلوا les teintes هذونا زدنا جبنا لكم منهم bébé rose ديال زدنا جبنا لكم منها. دخلت هذه parfum Lady، هذه هايلة ريحتها homme ou femme روعه. Fond de teint BB crème زاد دخلت ثاني 8 في 1. زاد دخلت la gamme Dove هذه فيها الشامبوان، l'après، gel douche، الغسول تاع الوجه، le gel هذا intime و savon liquide والصابون تاعو. هاي la gamme الكل كلش طيح لكم واحد 150 la gamme هذه complète، واحد 150 160 à peu près. La gamme Dove واحد 160 150. زادو دخلوا les coffrets هذو La Vie en Rose روعه. الغسول تاع الوجه Dove 22. دخلت stick مريم هذه هايلة و stick Dove. زدنا جبنا لكم تاع الحوافر هذه تاع الاكزيما وتاع الحوافر تاع الرجلين، هذه 15 mille. ال sérum هذا وزاد خش transparent هذا روعه ال qualité تاعو. La gamme CHI دخلت تاع العرايس هذه فيها كلش تاع لكم bon prix. هادو دخلوا les déodorants هادو هايلين. دخلت ال Bourjois هادي. روعة. دخلت مادموزيل هادي ثاني هايلة. هذا كله فيهم l'affaire ان شاء الله من بعد، ان شاء الله بعد الفطور. مرحبا بكم. زادو دخلوا les brillants هادو هايلين Tarte روعة غير ب 12000 هايلين. ال couleurs تاعهم زادو خشوا اللي كانوا يحوسوا عليهم روعة غير ب 12. دخلوا les crayons Dior هذا روعة. Les crayons Dior هايلين يطيحوا لك 2000 فرنك الحبة برك. هذو ديور روعة وفيهم les couleurs. كاين جديد ان شاء الله. مرحبا بكم.